أبطال الحلوين، يلا بينا نبتدي مع بعض ننطق الزو animals. زو animals. يلا مين جاهز هيبتدي معايا؟ يلا يا أبطالي. أول حد عندنا اسمه line. line. repeat after me. line. line. أوكي. يلا بعد كده دب يعني bear. bear. ب air. bear. أوكي. فيل يعني elephant. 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 الكنغر اسمه ايه؟ kangaroo. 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 طيب عندي فرس النهر اسمه hippo. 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 طيب عندي حيوان الباندا يعني panda. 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 النمر يعني ايه؟ tiger. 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 طيب عندي بعد كده قرد يعني monkey. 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 بعد كده عندي زرافة يعني giraffe. الجي هنا giraffe. giraffe. حمار وحشي يعني ايه يا أبطالي؟ zebra. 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 بغبغان يعني ايه يا أبطال؟ parrot. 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 طيب تعبان يعني snake. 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 عندي حيوان اسمه الكوالا. اسمه ايه؟ koala. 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 تمساح يعني crocodile. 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 البطريق اسمه ايه؟ penguin. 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 الغوريلا اسمها gorilla. gorilla. gorilla.